السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ان شاء الله. في هذا الفيديو هذا بغيت نشارك معكم افضل موقع اللي يمكن لك تحمل منه مؤثرات صوتية بدون حقوق الطبع والنشر. باش ما نطولش عليكم اكثر نبداو على بركة الله وحده. هذا هو الموقع bigsoundbank.com. غادي نخلي لكم رابط الموقع في اول تعليق. هنا غادي تجي سيرش ساوند. هنا يمكن لك دير البحث على المؤثر الصوتي اللي بغيتي. دير على سبيل المثال هارت بيت، دقات القلب. هنا كاين العديد من المؤثرات الصوتية. نديرو كذلك مؤثر صوتي كار. كما تشوفوا كاين العديد من المؤثرات الصوتية اللي يمكنك تستعمل في الفيديوهات ديالك بدون مواجهة أي مشكل من ناحية حقوق الطبع والنشر. إذا استفدتم من الفيديو ما تنساوش دعم القناة ديالنا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس باش توصلكم كل ما هو جديد، والإعجاب بالفيديو، ونشوفكم فيديو مقبل إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.